في كل مؤتمر من مؤتمرات أبل يتم الإعلان عن مجموعة أجهزة ويتم سحب بعض الأجهزة أو بعض المعلومات ما تعطى لنا بالكامل. في هذا الفيديو بقول لكم بعض الأشياء اللي ما أعلن عنها واللي لازم تتضح لنا للطريق الأمام مع منتجات أبل. وأيضا في أشياء كثيرة نقدر نلخصها عن المؤتمر، بس مو أنا اللي بلخص، مجموعة من أجمل تقنيين العالم بيساعدوني في هذا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. أول حاجة، مؤتمر أبل الأخير أكيد أعلنوا عن 3 أجهزة، أعلنوا عن ساعة، وأيضا أعلنوا عن بعض التحديثات في النظام التشغيلي. كل المعلومات هذه بتلاقوها في الملخص. حاليا قاعدين نحلل في هذا الفيديو بعض الأمور أنا ومجموعة من الشباب. أول شيء خليني على طول أروح لواحد منهم ونتكلم عن أحمد بوعريكي. تفضل، إيش رأيك في مؤتمر أبل؟ يعطيكم الصحة والعافية، معكم أحمد بوعريكي، مشكور على الاستضافة. فيصل، مؤتمر أبل وايد شغلات أوريدي إحنا شفناها كانت متسربة، صعب جدا إنهم كانوا يفاجئونا، بس قدرت شركة أبل تفاجئنا. على سبيل المثال أبل واتش سيريز 4 ومع الشغلات اللي تقدر تسويها مع الإي كي جي مثلا عشان رتم القلب، وهذا شيء وايد ونسني وأبهرني. الآيفون 10 ماكس صراحة وايد متحمس له، كوننا راح يكون بحجام تليفونات الكبيرة اللي قبل موجودة من شركة أبل، بس بشاشة راح تستحوذ لك واجهة بشكل وايد كبير. والآيفون 10 مثير للاهتمام، ان قدرت شركة أبل تسوي شغلات وايد كثيرة بعدسة واحدة، وحطت لك شاشة تكون ايدج تو ايدج بتقنية ال LCD بما هي تسميها الليكويد ريتنا. ككل مؤتمر لطيف وظريف، متحمسين حق تليفونات الجديدة. شيء لازم نعرفه انه ابل ايضا من خلال المؤتمر تعلن عن اجهزه وتحرم اجهزه وتشيل اجهزه. يعني اكس المفروض انه ما حيكون في اكس ابدا، اللي هو 10 ايفون 10 ما في، حتى تجي موقعهم ما حتلاقي طلب لنفس الايفون 10، وبالتالي حتلاقي في عروض كثيره وخصومات كثيره على هذا الجهاز. هل هو جهاز سيء؟ ابدا، ما هو بجهاز سيء، له وعليه، وسوينا لكم اختبارات كثيره عن هذا الجهاز. ولكن في اشياء كانت تيجي مع الاكس تمنينا لو انها موجوده مع الاكس اس، اكس اس ماكس، او حتى الار اللي هي الوصلة الصغيرة هذه اللي المفروض تكلفك حوالي 40 ريال، $9 شوي. هذه الوصلة اللي هي تخليك تستخدم السماعات العادية مع المنفذ حق اللايتنينج. خلاص انتهت، ما حتيجي في البوكس. وايضا تمنينا انه نفس المحول اللي يجي في البوكس لمنطقتنا يكون فاست تشارج، يكون في قدرة عالية، امبير عالي، ولكن برضه هذه للاسف ما صارت. غير الاشياء هذه اكيد السعر، ولكن ما حتكلم عن السعر ولا حقول عنه شيء. سوبر ساف brother, tell us. Assalamu alaikum. What's up guys, this is Saf from Super Saf TV. And the Apple event, pretty much everything we were already expecting anyway, no real surprises, but exciting nevertheless. I'm personally very interested in the iPhone XR being the affordable option. I think it's going to be very popular, and also really interested to check out the cameras from all the improvements Apple are talking about, Smart HDR as well as the adjustable blur look very interesting. Now the iPhone XS Max, the price, wow, almost $1,500 for the 512GB version, which is insane. Nevertheless, still excited to check out all of the models soon hands-on. Thanks for having me, Faisal. This is Saf from Super Saf TV, and I'll see you next time. Assalamu alaikum. شيء آخر يستنتج من المؤتمر إنه ما في آيفون اس اي. كلنا تمنينا آيفون اس اي بشاشة تكون إلى الحواف، يعني تخيل نفس الآيفون اس اي ولكن بشاشة إلى الحواف. في ناس يعجبهم الجسم الأخير اللي موجود من نفس الآيفون 5 اس وأيضا الاس اي، ولكن للأسف ما تم إعلان أي حاجة زي كذا. وأيضا شيء ثاني لازم نلاحظه إنه الإلكترونيك سيم، أو بالأصح embedded سيم، الشريحة المدمجة، هي تقنية موجودة في أجهزة نقدر نقول البيكسل. يس، نزلت في البيكسل، وايضا في شركات اخرى حتتبناها وتحطها في جوالاتها. ما هي موجوده في المنطقه العربيه بشكل كامل الا من بعض المشغلين مثلا في الامارات. غير كذا قادمه لنا باذن الله. فمساله شريحتين بالاي سم، الامبيدد سم، ما هي بشيء يقدر يخلينا نستانس، ولكن يظل في اشياء برضه حلوه في المؤتمر. فابو عمر تفضل، حياك الله. شركه ابل في 2007 غيرت مفهوم ومعنى التليفون الذكي في العالم كله. في 2017 أعادت تغيير المفهوم بالآيفون إكس. يمكن أبل ما بتعملش تحديثات إلا كل سنتين، بتحاول إن هي تغير وتبدل وتعمل حاجات مبتكرة شوية. السنة اللي فاتت حصل التغيير الجذري، فالسنة دي كان أكيد هيكون تعديلات طفيفة. التغيير اللي حصل في المعالج ال7 نانومتر ال A12، والشاشة اللي أصبحت أكبر في الآيفون إكس اس ماكس،
وكمان في دعم شريحتين، سواء كان النسخة الصينية تركيب شريحتين في التليفون أو حتى الإلكترونيك سيم اللي ممكن تكون موجودة في بعض الدول. مش عارف صراحة ده هيكون مؤثر وهنقدر في دولنا العربية إن احنا نستخدم شريحتين ولا لأ، ولكن هي خطوة كويسة إن احنا بعد كده نشوف تليفونات آيفون بشريحتين. يعني 7 أشخاص مجتمعين فيديو واحد، أكيد يعني الفيديو حيكون شوي طويل، فما عليه صبركم علينا، ولكن التجمع جدا جميل. أبو ريان الله يعطيك العافية، قل لنا رأيك، وش رأيك في مؤتمر أبل في 40 ثانية؟ السلام عليكم، الله يعطيك العافية فيصل. أعتقد أنه أفضل منتجين عجبوني وبشكل كبير جدا في مؤتمر أبل كان الأول، وهو اللي فعلا كان نجم هذا المؤتمر، هي ساعة أبل. الساعة حصلت على شاشة أكبر بمساحة إطار للشاشة أقل، تحسينات في مجال السماعات الخارجية وأيضا في مجال الميكروفون، وأيضا أنه هذه الساعة مدعومة بشكل أفضل مقارنة بالمنافسين من ناحية السوفت وير والتطبيقات الطرف الثالث، وأنه الساعة مهتمة وبشكل كبير في مجال الرياضة وأيضا في مجال الصحة. فساعة أبل بالفعل هي اللي أعتقد حصلت على التغيير الجذري من ناحية التصميم والتصنيع وأيضا من ناحية الخصائص وأيضا من ناحية التقنيات. المنتج الآخر أعتقد اللي راح يحصل على مبيعات أكثر مقارنة بما موجود في الآيفون 10s وأيضا في الآيفون 10s ماكس. الآيفون 10R لا تفهمني غلط، أنا أعتقد أنه 10s و 10s ماكس مميزات ممتازة، لكن ال 10R صار بسعر أرخص بمعايير أبل طبعا، وألوان أكثر، ومواصفاته تقريبا نفس ما موجود في ال 10s وال 10s ماكس. وأيضا المجال الخاص بالكاميرا الخلفية وكيف أنها تقريبا نفس ما هو موجود في البيكسل 2 أو في البيكسل 2 اكسل. هذا فيما يخص بأكثر منتجين عجبوني ورأيي في مؤتمر أبل، التنس والتنس ماكس بمواصفات عالية وأيضا بإمكانيات عالية، لكن لو تسألني أقول لك ساعة أبل وأيضا الآيفون 10R. سعيد جدا بمشاركتي مع أخواني، نشوفكم على خير إن شاء الله، مع ألف سلامة. تمنيت انك تلتزم ب40 ثانية، بس يلا عدي لك يا هذه المرة، ويسعدك ربي، وشكرا على هذا الرأي. مع كل جيل جديد ينزل من الايفونات يتم تغيير سعر الجيل الماضي من نفس الجوالات، فنعرف انه الايفون اكس اس 10s و 10s ماكس لهم سعر محدد، وفي المؤتمر اعلنوا عن تخفيض اسعار سلسلتين من الجوالات، فنتكلم على ال8 وال8 بلس نزل سعرهم، وايضا نتكلم على ال7. هذا الشيء ما يعني انه هذه الاجهزه سيئه ابدا، ابل تقول انه انا عندي مختلف النماذج من الاجهزه بالتطور التقني اللي موجود فيها بمختلف الاسعار، فانت تختار الشيء اللي تبيه والشيء اللي مريح لك، وما فيها شيء ابدا انه انت تختار جوال تبغى البصمه مثلا تكون موجوده فيه في زر المنزل، حقك لو ترتاح للبصمه، وايضا من حقك لو تبغى جوال يكون معدني. ليش ما ابغى جوالي يا اخي ما يكون معدني، ابغى جوال معدني، فهذا ايضا من حقك. ولكن على فكره على سيره الحديد، تفضل عمر دايزر. السلام عليكم، معاكم عمر دايزر، وبشكر فيصل جدا على الاستضافه اللطيفه دي، وده رأيي سريعا جدا في مؤتمر ابل السنه دي. السنه طبعا كانت سنه الاس، مش متوقعين تصميم جديد ولكن تطوير المواصفات الداخليه. الملاحظه الوحيده في التصميم ان ابل خلاص قضت على زرار الهوم، وكل الايفونات الجديده نازل دلوقتي من غير زرار الهوم، وجاي مع نفس التصميم اللي بدا مع الايفون 10. طبعا ابل كالعاده طورت الشاشه والسماعات والبطاريه وما الى ذلك، ولكن في رايي اكبر تطوير السنه دي هو الكاميرا، ومش الهاردوير بتاع الكاميرا ولكن السوفت وير. المعالج الجديد A12 بايونيك بيجي مع 4 أضعاف وحدات الذكاء الصناعي عن الجيل اللي فات، مع وحدة معالجة صور جديدة. كل ده بيشتغل مع بعض عشان يدينا نتائج أحسن بكتير من الكاميرا، مع حاجات زي السمارت HDR اللي أبل أعلنت عنها. بنفس الاتجاه اللي خدته جوجل السنة اللي فاتت مع أجهزة البيكسل، والنتائج كانت تعتبر قوية جدا حتى من كاميرا واحدة. اللي ما عجبنيش في المؤتمر قوي يعني بصراحة طبعا هو الأسعار تعتبر غالية جدا، ولكن أبل يعني عشان بالمضمون ذكرت الحديد، يعني خايف يا جماعة كلهم نوروا، وفعليا هذا الفيديو من أجمل الفيديوهات، فرحتنا وإحنا قاعدين نسوي هذا الفيديو، فأنتوا قولوا لنا نسوي فيديوهات زي كذا أكثر ولا لا. نكمل في الموضوع ونتكلم إنه أبل لها سياسة خاصة في إطلاق الجوالات، في مراجعات والأشياء هذه كلها. منظومة أبل في الساعات الذكية والجوالات جميلة، ما حد قاعد ينتقد النظام حق نفس المنظومة سلس
جميل مبسط وأموره جدا جميلة، ولكن نتكلم على المنتج وسعره وإمكانياته. فمثلا الساعة والاعتماد الطبي اللي موجود في الساعة في الولايات المتحدة الأمريكية في بعض الشركات والمؤسسات وبعض الدول الأوروبية عطوا اعتماد لا نفس الأشياء اللي موجودة في الساعة. المنطقة العربية احنا محرومين من هذا الشيء، مو بسبب أبدا، ولا تذكروا سالفة الفيس تايم، مو بسبب أنه نفس الجهات الطبية لم تعتمد هذه الساعات، لا، الفكرة أنه أي اتفاق وأي شيء يصير بين شركة أبل ومنتجاتها وكل الجهات سواء مشغلين مستشفيات أي شيء لازم يصير اتفاقية بينهم. وهذه الاتفاقيات أبل في سياساتها محدودة ومعروفة، وأيضا هم تركيزهم حاليا في السوق الأمريكي وبعض الأسواق الأخرى. اوكي خلي اكيد اشتقتوا لشيء ثاني، بس اني بطلعكم من اجواء الاستديوهات بروح يوسف. حياك الله. ابل بتعلن عن 3 موبايلات جداد. الايفون 10 اس حاجه نسخه طبق الاصل من الايفون 10 ولكن ببروسيسور مختلف. الايفون 10 اس ماكس حاجه شبه ال 10 اس بالظبط ولكن بحجم كبير. والايفون 10 ار موبايل بيجي بشاشه اتش دي بلس زي كل موبايلات الاندرويد اللي بتيجي سعرها ب 200-300 دولار. لحظه يوسف، الله يرضى عليك يا رب، اقول لهم برا الاستوديو مشينا في القاهره كذا ورينا المتحف حاجه شيء. لو انت معاك الايفون 10 وناوي تنقل الايفون 10 اس فالنقله بينهم مش كبيره عشان ما فيش اي اختلاف بينهم غير المعالج تقريبا والكاميرا الخلفيه. ولكن لو انت ناوي تنقل الايفون 10 اس ماكس فدي فعلا هتكون نقله كبيره لاكبر تجربه شاشه من ابل. اما بالنسبه لايفون 10 ار فانت لو من مستخدمين الايفون 10 مفيش اي داعي انك تجيب الايفون 10 ار، لكن لو انت مستخدمين الايفون 8 او الايفون 7 فالشاشه ال LCD بالديزاين الجديد هو الابجريد المظبوط ليك. اما بالنسبه للساعات الذكيه الجديده الرابعه منها ففي كل حالات انك لازم تشتريها عشان هي الساعه اللي فيها تكنولوجيا جديده وشكلها حلو جدا، ساعه بشاشه بدون حواف. شكرا فيصل السيف وقناه اب تو ديت لاستضافتي على قناتهم. انا يوسف عوض من قناه لوني دك، اتاكد انك تتابعني واشوفكم في الفيديو اللي جاي. الحين نرجع لأشياء أخرى في أبل. في المؤتمر الأخير غيروا منهجية ذكر الأرقام وما الأرقام ودخلوا في المنتجات على طول، فتكلموا على الساعات ومن ثم انتقلوا إلى نفس الجوالات. هذا الشيء نوعا ما كان مستغرب مننا أنهم على طول، بل إنه الجوال اللي مفروض فئة متوسطة بنسميه كذا، الجوال هذا اللي هو الXR ال10R، هذا الجوال في أشياء لم نلاحظها. فلو تدخل على نفس الموقع وتشوف سماكة الجوال هتلاحظ أنه أسمك بشكل ملحوظ من نفس ال10S وال10S Max. أيضا لو تشوف البيزلز الحواف حقة الشاشة أكبر من الشيء المعتاد، فشاشة LCD إلى الحواف نعم، ولكن مو إلى الحواف بقدر ما هي نفس الجوالات حقت ال10S وال10S Max. حساس الكاميرا والتطوير اللي هو موجود عليه، وأيضا المعالج والشيء اللي نزل فيه المعالج الجيل الجديد، هذه الأشياء مع التجارب والاختبار حتبين لكم أرقام. فإذا أنت حاليا تفكر في شراء والاستثمار في جوال جديد ويكون هو ال10S أو ال10S Max أو حتى ال10R، انتظر إلين ما نسوي الاختبارات كاملة أنا وغيري من التقنيين حول العالم، شوف الشيء اللي يناسبك والشيء اللي يعجبك ومن ثم اتخذ القرار. لأنه نرجع ونقول يمكن يكون لو شريت الإكس حيضبط معاك حاليا أفضل وتوفر لك شوية فلوس، يعني فلوس مبلغ كثير أنت حتستثمره. خلينا أطلعكم من هذا الموضوع وأقول لكم ازيكم يا جماعة. ازيكم يا جماعة، معاكم يحيى واهلا بيكم على قناة اب تو ديت. ويمكن اكتر شيء عجبني ما بين الموبايلات دي كلها وهو انهم اخيرا قدموا لنا النسخة الاكبر من التصميمات الجديدة ولغة التصميم الجديدة بتاعهم. انا كنت مستني جدا ان احنا نحصل عليها في شاشة اكبر وبطارية افضل، لان دي كانت اكبر مشاكلي مع الايفون اكس. ده بالاضافة الى لستة كبيرة جدا من التطويرات الداخلية اللي مش باينة قوي على السطح في النسخة الجديدة اللي هي الاكس اس والاكس اس ماكس. وعلى قد ما التطويرات الجديدة دي احنا مش هنقدر نلمسها الا من نجرب موبايل في ايدينا ونعمل ريفيوز والكلام ده، ولكن اللي عاجبني قوي هو ان ابل حطت نفس التطويرات دي ونفس المزايا الجديدة دي في النسخة الارخص من الايفون وهي الاكس ار او ال10R، ولكن بماتيريالز اقل شوية زي الحواف المعدن وكاميرا واحدة بس مش كاميرتين بسعر اقل، لان لو بس قدمت موبايلين سعرهم فوق $1000 يبقى هي كده بتارجت جمهور قليل قوي. والابل واتش الجديدة حلوة وبس كده. هو ده كان رأيي سريعا في مؤتمر ابل الجديد، والى لقاء اخر.
سلام. ونهاية الفيديو قبل ما أختم، كل اللي قاعد يشاهد الفيديو الله يسعدكم يا رب العالمين، شكرا لكم على المتابعة. ولكن من ناحية التقنيين شكرا لكم، شكرا على الاستجابة، شكرا على طول انكم ارسلتوا لي الفيديوهات، شكرا انكم سويتوا كل شيء. وصلاح عرفنا اندرويد ما هي ضابطة معاك، تتكلم عن الايفون خلاص اوكي، شيء جدا جميل. كل اللي شاركوا معانا في هذا الفيديو كل التفاصيل موجودة تحت لقنواتهم، زوروا قنواتهم، اشتركوا معاهم. جهد ضخم وكبير كل المحتوى اللي قاعد يصير التقني من كل الصانعين العرب لهذا المحتوى، وطن واحد وكلنا مع بعض موجودين، وإن شاء الله فيديوهات قادمة أكثر من هذا النوع. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.